أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا سبحان الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا لا يسمعون فيها
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك Subhanallah, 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 Subhanallah. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن Subhanallah. لا يملكون منه خطابا يوم يقوم والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا Subhanallah, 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 Subhanallah. ذلك اليوم الحق فمن إنا
اقرأ باسم ربك الذي خلق سبحان الله. خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان سبحان الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. علم الإنسان ما لم يعلم سبحان الله. صدق الله